السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من استعداد الامتحانات واستعداد الامتحان الوطني. إذا اليوم غادي نكملوا لي فيديو ديالنا sur la génétique humaine. Et on va travailler un examen national sur la génétique humaine plus la génétique des populations. دونك هنا غادي تلقاو الانستغرام ديالي، وفي الانستغرام راه بديت كنحط لكم السلاسل اللي غنخدم معكم اون بليس واحد لي ريزومي. مثلا البوليسيون راه حطيتها لكم سو فورم ديال ريزومي فيها 5 باج. متفقين؟ نفس الحاجه بالنسبه للجيولوجي ونفس الحاجه بالنسبه لليمينيتي ولي زونيتي اللي بقاو. اذا اول حاجه اللي غنطلب منك هو ضروري انك تشد ليكزيرسيس وتخدموا راسك وتكون شفتي لا بروميير بارتي اللي درناها في لا جينيتيك هيومان وكانوا فيها بعض القواعد واللي غنخدموا بهم اليوم. اذا القاعدتين غنخدموهم من البارتي الاولى اللي كنا شفنا. تري بيان. دونك هنا عطاونا واحد ان اربر جينيالوجيك دون فامي، واحد الفامي اللي عندها واحد المالادي هيريديتير. متفقين؟ اللي كيقيس لي نورون او الخلايا العصبيه. لا بروميير كيسيون طلبوا منا نبينوا بان لاليل ريسبونسابل دو لا مالادي دومينو اي بورتي باغ ان اوتوزوم. تري بيان. دونك اول حاجه اذا رجعتي معايا للقواعد، نحط معاك القواعد اللي كنا كتبنا في الحلقه اللي دازت، غتلقى بانني شنو قلت لك؟ الا كان شاك انديفيدو اتان عنده واحد البارون مريض، اوتوماتيكمون كيكون المالادي دومينو. يعني اي اب مصاب عنده على الاقل احد الاباء في حاله اصابه. دونك غنجيو نكتبوها. ها هي ديجا كتبناها. دونك 3 لاليل ريسبونسابل دو لا مالادي اي دومينو car chaque individu malade a un parent malade. مزيانه. ثاني حاجه بورتي باغ ان اوتوزوم. اذا شنو قلت لك باش نبينوها بانها بورتي باغ اوتوزوم؟ اي اكزرسيس ديال جينيتيك هيومان حيد بعدا ايكغيك. كنهضر على دوزيام اني باك، ما عندناش ايكغيك، حيد ايكغيك. باش غنحيد ايكغيك؟ يا اما بمال اللي هو سان ولا فيميل اللي هي اتانت، حيت الفيميل ما عندهاش ايكغيك وهي مريضه. دونك امبوسيبل المالادي يكون في ايكغيك. دونك هنا عندنا بريزونس دي فيميل اتانت. دونك لا مالادي ني با بورتي باغ ايكغيك. غنجيو غنقولوها. Donc l'allèle responsable de la maladie n'est pas porté par Y, car, donc nous avec couleur noire, car il y a des femelles atteintes. Par exemple, ناخذ اكزومبل ديال باغ اكزومبل 2 تري بيان. دابا حنا حيدنا ايكغيك، خصنا نحيدو اكس. نحيد اكس باش يبقى لي الاوتوزوم هو كروموزوم اللي هو نون سيكسويل. اذا عطيتكم واحد الكلي نيميرو 3 اللي كان في لا بروميير بارتي، شنو قلت لك؟ فيما يكون لاليل ريسبونسابل د لا مالادي يكون دومينو، شوف واحد ليغيديتي سميتها بيرفي. بمعنى الا كان عندي المرض السائد، اول حاجه غطيح ليا في بالي هي نقلب على اب مصاب ونشوف بناته. الا كانوا البنات كلهم مصابات، يعني الا كان عندي واحد المال اتان وعنده جميع لي فيميل، جميع لي في ديالو كيفاش دايرين حتى هما اتانت، اوتوماتيكمون المالادي بورتي باغ اكس. كنهضر على فيريفيكاسيون ديريديتي بيرفي. هنا ما غنلقاوهاش. علاش؟ غادي نلقاو باغ اكزومبل عندي ان اتان وعنده واحد الفي كيفاش دايره، ها هي 2 5 سين. دونك ما كايناش هاد ليغيديتي، يعني ما تحققاتش هاد الوراث. غنكتبها ني با بورتي باغ ايكغيك. علاش؟ و ني با بورتي باغ اكس كار اون ا اون في اللي هي 2 5 saine issue d'un père كيفاش داير atteint. شو غنكتب؟ exception d'hérédité père fille. حيدنا l'hérédité père fille. دونك حيدنا y وحيدنا x، شنو غيبقى؟ دونك
Donc, la maladie est portée par un autosome. والأوتوزوم قلنا هو الكروموزوم اللي هو non sexuel. Très bien. دابا خدمنا الكيسيون 3A وبالنسبة للكيسيون 3A راه سبقوها دو كيسيون. لا بروميير et la deuxième question شنو كان فيهم؟ كان فيهم l'ADN transcription plus traduction plus mutation ديك باش كتجبد لي زاسيد اميني. سهل. B déterminer la probabilité pour que le couple de 2 oui donne naissance à un enfant sain. بغيت نعرف البروبابيليتي سهله. دونك فيما يطلبوا مني البروبابيليتي شنو كندير لانتربريتاسيون كروموزوميك. اول حاجه غنخدموا بدي زوتوزوم، غنشوف لي سامبول اللي عطاوني، غناخذ لي سامبول اللي عطاوني في ليكزارسيس. دونك في ليكزارسيس عطاونا دو سامبول، عطاونا غران ام بتيت ام. دونك غادي نديروها غران ام ها هي و بتيت ام. غران ام غنعطي الدومينون. شكون هو لي دومينون؟ لي دومينون هو المالادي. دونك هاد غران ام هو l'allèle responsable de la maladie. Ou هذا l'allèle responsable cas normal. إذا أي شخص عادي شنو غيكون عنده؟ غيكون عنده بتي ام. علاش؟ حيت النورمال ريسيسيف. وباش النورمال يبان خاصو يتلاقى الريسيسيف مع الريسيسيف. تري بيان. دابا غناخدو هادو غنديرو نحطو لي جينوتيب. دونك هذا غيكون عنده بتي ام حيت ديما الريسيسيف باين. هادي حتى هي بتي ام. تري بيان. هذا كاين دو بوسيبيليتي، سوا غران ام بتي ام، ولكن نقدروا نخليو بوسيبيليتي وحده. علاش؟ هادي بعد ما خدات بتيت ام، وحده من عند البير وحده من عند المير. دونك هادي عندها بتيت ام، و بويسكو هي اتانت دونك يكون عندها غران ام. دونك هي كتسمى ايتيروزيغوت. هذا كيتسمى ايتيروزيغوت وهنا اوموزيغوت يعني عندي الميم اليل يعني بيغ. متفقين؟ دابا غادي نجيو غادي نخدمو هاد كيسيون 3 بي. Question 3B. Donc, on va mettre les parents, les génotypes, les phénotypes et les gamètes N. Très bien. Donc, les parents. Je connais les parents fait le cas. On met 2, 1, 2, 2. Rendiroha. 2, 1, 2, 2. Ce qu'on a 2, 1, c'est le mâle. 2, 2, c'est la femelle. Les génotypes, pardon, غادي نسبقوا الفينوتيب هي الأولى. هاد لي جين خصني نحط بعدا هنا les phénotypes et après les gènes, les génotypes. Donc, هنا لي فينوتيب 2 1 كيفاش داير سان 2 2 اتان بارون اتان. دابا لي جينوتيب عندي اوتوزوم ما كاينش بروبليم انتر لو مال اي لا فيميل، سو سون دي كروموزوم كومان. دونك هنا غيكون عندي هاد لو سامبول متفقين. هنا غادا تكون بتيت ام ايسي غروند ام بتيت ام. دونك هذا غيعطيني ان سول تيب دو غاميت بتيت ام ا 100%. هنا غيكون عندي دو تيب دو غاميت غروند ام بتيت ام 50%. متفقين؟ شكون الفينومين اللي عطاني لي غاميت؟ هو ار سي يعني ريدكسيون كروموزوميك. ار سي هو لا ميوز. تري بيان. اذا من بعد شنو غادي نديرو؟ ليشيكيي دو كروازمون échiquier très bien. donc في l'échiquier غادي نحطو بحال هكا ها هو
les gamètes, le mâle et la femelle. Donc la femelle, deux types de gamètes, grand M, petit m, 50%, 50%. Ici, petit m à 100%. Donc, et présence de phénomène de fécondation. On va dire fécondation. Le grand M et petit m. Grand M et petit m avec petit m. C'est petit m, 50%, 50%. La probabilité d'avoir un enfant sain. Ça y est petit m. Donc, je vais dire la probabilité, il y a 50, 50%. Donc, la probabilité d'avoir 50%. Très bien. Donc, on a terminé question B. Maintenant, on passe vers la génétique des populations. Donc, les exercices de la génétique des populations qui sont liés à l'arbre généalogique, خاص ضروري كيعطوني واحد النومبر. داك النومبر هو المفتاح ديال ليكزارسيس، هو الكي ديال ليكزارسيس. بمعنى داك النومبر خصني نعرفو شنو كيعني، ومن تما غنعرف بالضبط لي ريبونس اللي غيكونوا. تري بيان. دونك اول حاجه غادي نستعملوا لا لوا ديال هاردي وينبرغ. دونك هذا هاردي وينبرغ. تري بيان. جوج ديال العلماء، واحد طبيب الماني واحد عالم رياضيات، متفقين حطوا لنا واحد اللوا. دونك هاد اللوا كيحسب الفريكونس ديال لي جينوتيب. كاين فريكونس ديال دومينون دي. شنو كيعني بدي؟ يعني دومينون دي ار دومينون ريسيسيف، ار ريسيسيف. دونك اذا كان عندي التردد الفريكونس ديال دومينون كندير بي او كاري. الفريكونس ديال هيتيروزيغوت دومينون ريسيسيف دو بي كيو. الفريكونس ديال ريسيسيف كيو او كاري. متفقين؟ وكنعرف بان بي la fréquence d'allèle dominant, ou Q, la fréquence d'allèle récessif, ou les deux, la somme des deux, égale à 1. كيما قلت لكم هنا hétérozygote هو مختلف القشران، يعني hybride، يعني ما عندوش لي ميم زاليل. كاين بور وكاين hybride. تري بيان. أول حاجة عطاونا بأن هاد لا مالادي touche une personne sur 3500. غناخدو هاد لانفورماسيون هادي. Donc, la maladie touche une personne sur 3500 dans une population. Donc, cette population obéit à la loi de Hardy-Weinberg. Très bien. Donc, 4A calcule la fréquence de l'allèle responsable de la maladie et l'allèle normal. Très bien. أول حاجة عطاونا بأن هاد 1 sur 3500 غيكون مريض مالاد. لانديفيدي اللي غيكون مالاد شنو هو الجينوتيب ديالو؟ تري بيان. اول حاجه هذا اللي غيكون مالاد يقدر يكون غران ام غتعطيني مالاد، غران ام بشيت ام هي غتعطيني بيرسو اللي هو مالاد، و بشيت ام غتعطيني نورمال، اون بيرسون نورمال. تري بيان. دونك شنو بغيت نوصل لك؟ اسمع، هذه معلومه مهمه. فيما يعطيونا المالادي دومينو اللي كنكون متاكد من الجينوتيب ديالو هو لانديفيدو ريسيسيف. ديما اللي كنكون متاكد من الجينوتيب ديالو هو الريسيسيف. اما الدومينو ديما الجينوتيب ديالو كيكون فاغ، ما كنكونش سيغ واش غيكون دومينو و دومينو ريسيسيف. هاد لي دو هادو كيعطيوني بيرسون اللي هو مالاد. يعني انا ما متاكدش من هاد البيرسون اللي هو مالاد واش غنعطيه هاد الجينوتيب ولا هذا. كاين دو بوسيبيليتي. دونك على ما نلعب غنلعب على البيرسون اللي نكون انا سيغ منه. شكون هو بشيتان. تري بيان. اذا ديما كنمشي كنقلب على الريسيسيف. تري بيان. دونك الا كانت عندي 3500 اون بيرسون مالاد، دونك ديك 3500 موان 1 غيكون اون بيرسون سان، غيكون سليم، غيكون عنده بشيتان.
دونك هي اللي غنلعب عليها. دونك غادي نشد 3500 وغنقصها من 1 وغتجينا 3499 sur 3500. تري بيان. دونك لا ذلك اول حاجه ديما فين عندنا المالادي دومينون غادي تحطات في 2019 وتحطات في 2018 وكاين بعض التلاميذ اللي تصيدوا فيها وهنا كاين بياج خصني نرد بالي. تري بيان. دونك غادي نمشيو غادي ناخذوا ديما الغيسيسيف مع الغيسيسيف اللي كنكون سيغ منه. وشنو قال لي هاردي وين باك ملي كيتلاقى الغيسيسيف مع الغيسيسيف شنو كندير كيو او كاري كيو او كاري. تري بيان. دونك حنا عندي كيو او كاري نقدر نلقى الكيو وندير الغاسين كاري. دونك غادي نجي شنو غادي ندير يعني الكيو هي الغاسين ديال 3499 sur 3500 و كيو شنو هو كيو قلنا بان كيو هو الفريكونس ديال الريسيسيف يعني F2 بتيت ام. هاي لقيناها. دونك شنو هو هذا فريكونس داليل نورمال. احنا جبدناه. دابا نحسبوا الفريكونس داليل ريسبونسابل دو لا مالادي. حنا شنو كنعرفوا اون سي كو P plus Q égale à 1. Donc P égale à 1 moins Q, c'est 1 moins le racine de 3499 sur 3500. On a qu'est-ce qu'on a application numérique. Ça c'est sur calculatrice. D'abord je vais donner la question 4A. دابا هذه اللي جاوبنا عليها هي الكيسيون 4A. Question 4b. Calculer la fréquence des individus hétérozygotes. يعني بغينا الفريكونس ديال من ديال hétérozygote. hétérozygote هو هذا اش يعني ما عندوش الميم اليل. دونك باش يكون hétérozygote خاص يكون عنده لاليل دومينون لاليل ريسيسيف. شنو كنستعمل 2 PQ. دونك بي هاهي غتكون عندي حسبتها هنا كيو غادا تكون عندي حسبتها وكنعوض وكنلقى الريزولت. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد ليكزارسيس. كيف ما شفتوا كان اكزارسيس اللي هو ساهل ما خصنيش نزقل هاد لي نوت ديالو. كان عندي تقريبا هنا كانت عندنا 1 في البوبولاسيون و 1.25 كانت عندنا او نيفو ديال لا جينيتيك هيومان. دونك كانت عندي 2.25 دونك سهله. اذا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو ليمونولوجي متفقين او ميم طون غنخدم معكم لا جينيتيك هيومان بلس لا جينيتيك دي بوبولاسيون والبوليسيون بالنسبه للسيونس فيزيك. اذا هادشي اللي كاين. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله والسلام عليكم.